Hi، وين ما كنتوا بلبنان وحول العالم صار فيكم تتسوقوا عبر موقعنا الإلكتروني بطريقة صحية وآمنة بدون ما تدفعوا ببطاقة الدفع الإلكترونية. من linaramal.com press order now بتفتح صفحة order online فيها العديد من المنتوجات والخدمات يلي فيكم تشتروها، وأكيد بتختاروا منها الكمية اللي بتناسبكم. وإذا حبيتوا ترجعوا تعملوا shopping بترجعوا بتعملوا order now. تتأكدوا من الكمية والنوعية، وفي مجال لأنكم تعملوا delete ليلي بتحبوه وبتكبسوا check out. وضروري يكون هون عندكم username و password، وإذا ما كنتوا بعدكم مسجلين بموقعنا الإلكتروني فيكم تكبسوا register وبيحتوي على العديد من المعلومات. ومن بعدها بصير فيكم تحطوا ال username وال password وال log in. وبننتقل للخطوة الثانية، ال billing info، عنوان التوصيل يلي انذكر بال registration، واذا في عنوان توصيل جديد بتكبسوا new billing address then continue. وبننتقل للخطوة الثالثة، shipping info، use billing address او new shipping address then continue. ننتقل للمرحلة الرابعة، sending methods free transfer then continue. ننتقل للمرحلة الخامسة، payment methods، طريقة الدفع أو الدفع على الباب عند الاستلام cash on delivery أو Western Union أو حوالي بنكية bank transfer، تختاروا يلي بناسبكم then continue. cart ببين فيه الكمية والنوعية وقيمة الفاتورة الإجمالية، وبتقدروا تتركوا ال comments يلي بتناسبكم، ومن بعدها بتكبسوا purchase. وهيك check out بيكون تم بنجاح، وبيوصل النموذج من هيدا للايميل يلي حطيتوه بال registration، وفي امكانيه انكم تعملوا له print out لتبرزوه عند الضروره. وأكيد بأي وقت أثناء ال shopping online فيكن تتصفحوا صفحات موقعنا الإلكتروني وترجعوا لصفحة order online تشوفوا ال shopping cart أو تتأكدوا من ال check out. نحن بنشجعكم إنه تتسوقوا عبر موقعنا الإلكتروني linaramal.com من الخدمات والمنتوجات الصحية المتوفرة مع ضمان التوصيل السريع والآمن. أكيد إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا like، subscribe، تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات ليوصلكم مني كل شيء جديد. ما تنسوا تتابعوني عبر فيسبوك، تويتر، انستغرام ويوتيوب عبر الصفحة الرسمية الوحيدة باللغة الإنجليزية لينا رمال Diet Center.